اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مساء الخير على أجمل متابعين في الدنيا كلها، وحشتونا جدا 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 من القصة اللي فاتت. جايه لكم النهاردة وجايبه لكم قصة قوية بقلم الكاتبة الرائعة سارة البكري. إن شاء الله قصتنا تعجبكم. وقبل ما أبدأ في أحداث القصة أتمنى منكم تشتركوا في القناة، وياريت كمان ما تنسوناش بتعليقاتكم الحلوة اللي بنرد عليها كلها. وقبل ما نبدأ في الحلقة أتمنى منكم تدعوا لوالدتي بالرحمة وبالمغفرة، وإن يجعل مأواها الجنة إن شاء الله، وربنا يرحم أمواتنا جميعا ويكتب لنا ويكتب لكم الخير وراحة البال في الدنيا. يلا بينا نبدأ. في بيت بسيط جدا في إحدى قرى الصعيد بيحكمها راجل شديد الطباع واسمه غادر بيه السلحدار. الكل بيخافوا وبيهابوا جدا. خرجت بنته من الأوضة اسمها فتون. فتون كانت بنت جميلة وعمرها 19 سنة، كانت عايشة مع خالتها بعد وفاة مامتها. خرجت وهي بتولول: الحقي يا خالتي فوزية، الحقي، تحى قطع النفس خالص. فوزية تبقى خالة فتون وعندها 65 سنة، لكن كانت ست قاسية جدا ما بتحبش غير بنتها تحية اللي عمرها 38. ضربت فوزية كفها على صدرها من صدمتها، لأن النهاردة كان يوم فرح بنتها على العمدة. هي تبقى جوازته التانية لأنه مراته ما بتخلفش، لكن المهم أن تتفك عقدة بنتها وتتجوز زيها زي أي بنت، ومش أي جوازة، ده هتتجوز العمدة بذات نفسه. فوزية جريت على الأوضة وشافت بنتها مرمية على الأرض. يا لهوي، البت فرحها الليلة دي، قوم يا تحية يا بنتي، فز يا بت. وبصت لفتون: عملت لها ايه يا بنت يا صفرة، يا تربية البندر انتي. فتون كانت بتحاول تشيلها عشان تحطها على السرير. والله العظيم ما جيت جنبها يا خالتي، ده هي داخت وقلت اجيب لها برشام السكر بتاعها. فوزية قالت لها بقسوة: روح يا بنت جيب الحكيم. وبعد شوية جه الدكتور، وبعد ما كشف عليها خرجوا بكل أسف قال لهم: البقاء لله يا حاجة. فتون كانت لسه رايحة تصرخ: يا لهوي، لكن بسرعة خالتها كتمت بقها: اخرسي يا بنت اخرسي، انت عايزانا نروح في حديتي اياك ولا ايه؟ اعمل ايه دلوقتي بس يا ربي؟ مرة العمدة مديانا 200,000 جنيه وهتاخدهم تاني. يا حظك الكبيرة يا فوزية، ده غير الدهب واللازم منه. في الوقت ده فتون دخلت ودعت بنت خالتها وهي بتعيط: انت الوحيدة اللي كنت باقيالي يا توحة. دخلت فوزية فجأة وصدرت أمرها اللي صدم فتون جدا. أما في بيت العمدة اللي كان مليان طبل ومزامير والفرح كان مال البيت، كانت واقفة مرات العمدة عنايات اللي ما كانتش كبيرة أوي في السن، عمرها كان 22 سنة، بما إنها كانت بنت عمه. وكان واقف جنبها صباح الشغالة بتاعتها اللي كانت بتطاعها في كل حاجة. صباح قالت لها: ما تخافيش يا ست عنايات، كيف ما طلبتي عروسة ما يتبصش لخلقتها، وافرض طلقها لما هيلاقيها عيبشة يا بت ويرجع يتجوز غيرها. يطلق مين بس؟ مش هو قال هيتجوز أي واحدة والسلام، المهم تخلف له. أدينا جبنا له واحدة وهتكون عفشة وهتكون خدمتك وتحت رجليك يا ست الستات. عنايات سرحت بانتصار: وانا مستنياها تاجي علشان تشوف شغل الضراير على أصول يا بت. وجيه الليل في بيت العمدة داغر السرحدار. كان بيت فخم جدا. العمدة كان عمره 32 سنة، على الرغم من صغر سنه لكن كان له هيبته ووقاره. كان قاعد مستني أي واحدة والسلام، المهم ينفذ وصية والده ويخلف ولد يشيل اسم العيلة. المأذون بصله: أين العروس؟ أم داغر قلقت جدا وبصت لابنها: والله ما أنا عارفة وخروا ليه، أنا شيعت محروس يشوفهم. محروس الغفير دخل فجأة. العروسة نورت. ودخلت العروسة اللي كانت مغطية وشها، والمزامير اشتغلت والمأذون هيبدأ في كتب الكتاب، لكن العروسة همست لأم داغر. أم داغر اتكلمت بصوت عالي: داغر يا ولدي، العروسة بدها كتب الكتاب يبقى سري. داغر واقف وبصلها بصة ترعب: يعني ايه هيبقى سر عاد؟ يعني في أوضة المكتب يا ولدي. معلش يا ولدي معلش، أصل العروسة مستحية. داغر وافق على رغبتها
وتم كتب الكتاب. وطلع داغر الأوضة مع عروسته، وعنايات كانت واقفة بتراقب اللي هيحصل وبتضحك بخبث وهي بتبص لصباح. دلوقتي هيخرج مفزوع من العفريتة اللي وياه. أما داخل الأوضة ووشه كان مقلوب من اللي سمعه. معقولة مراته وحبيبته عنايات شك في حبه ليها ودورت على واحدة بوش عفريت؟ بص بطرف عينيه عليها ولقاها لسه مخبية وشها. قرب منها: وليه لسه مخبية وشك؟ خايفة لا تفتن من جمالك؟ شيل اللي على وشك ده، أنا خابر زين البر وغطاه. لكن العروسة تجاهلته تماما، وده أكتر حاجة بتعصبه. فقام وشد الشال من على وشها وشاف اللي عمره ما كان يتخيله أبدا. بنت بوش ملاك، كانت ملكة جمال وعندها طبع الحسن. وشها كان قمحي، ملامحها كانت صغيرة قوي. ودلوقتي عارف هي ليه لابسة النقاب. داغر انجذب لها من أول نظرة بسبب جمالها الرقيق. اسمك ايه يا حلوة؟ فتون. داغر خلع الشال وقرب منها، لكن هي بعدته بتوتر ورجعت لورا وهي بتفتكر بنت خالتها اللي كانت عشقاه. معقولة في يوم وليلة تتحول من ضمن أملاكه وهي بالنسبة له رحم مش أكتر؟ والأغرب لو عنايات ضرتها عرفت الملعوب اللي حصل يمكن تخلص عليها. في اللحظة دي فكرت في الخطة اللي في دماغها علشان تهرب، لكن العمدة كان دف جمالها ولقت نفسها بين أحضان العمدة وهو بيلمس بشفايفه وشها. فتون قالت له فجأة: لأ كفاية، ابعد لو سمحت. وجابت سكينة وغرزتها في بطنه بتسرع وخوف من نظرات العمدة اللي كلها عقاب، وكان بيبرق لها جدا. يا بنت فتون رجعت لورا وما كانتش مصدقة اللي عملته. في لحظة جنون خلصت على العريس. لازم أهرب من هنا. فتون جريت من الباب الخلفي، لكن وقفت فجأة لما افتكرت داغر وهو وقع على الأرض وبيتألم وماسك بطنه. رجعت تاني ودخلت الأوضة وحاولت تساعده بقدر الإمكان وشالته، لكن كان تقيل جدا على جسمها الصغير. يوه، أنا مش قادرة أشيله، أعمل إيه بس يا ربي؟ نادي محروس بسرعة، ناديه يا بنت المركوب. فتون جريت ونادت على محروس واتفاجئت إن الكل جرى على الأوضة، وعنايات استغربت واتصدمت لما شافت الموقف. فتون، إيه اللي جابك هنا يا بنتتي؟ أما أم داغر كانت واقفة ومنهارة وبتعيط. ماله ولده ماله يا فتون؟ فتون ما كانتش عارفة ترد على حد، دموعها كانت نازلة على خدها. عنايات قربت منها ومسكتها من شعرها. قتلته يا بنت الحرام، إياك تكوني متفقة انت وبنت خالتك العفشة دي. لكن أم داغر زعقت: اخرس يا عنايات، كفاياكي. فتون دلوقتي بقت مرت ولدي، إياك تقول عليها كده تاني. فتون كانت واقفة بتبكي بهستيريا لما حست إن هي هتبقى قاتلة، وفاقت على صوت أم داغر لما جريت على الدكتور اللي جابه الغفير. خير يا دكتور، ولد بخير صح؟ طلعنا السكينة واديناه بنك، مش هيفوق دلوقتي، هو محتاج اهتمام ورعاية. عنايات راحت نواحي الدكتور. استنى يا دكتور، عايزين تقرير بالحالة، أنا جوزي اتعرض لمحاولة قتل. أم داغر برقت لها: بس يا عنايات. لا خلاص، ما بسش يا مرة عمي، احنا لازم نبلغ عن البت دي، وانا كده ولا كده خلات البت صباح تبلغ، والبوليس ضمانه على وصول. هو فعلا صباح ما كدبتش خبر وكانت بلغت الشرطة اللي جت بعد فترة وقبض على فتون بحكم انها كانت اخر واحدة مع داغر. فتون كانت في مركز الشرطة وبتعيط، وشهقت فجأة لما الضابط زعق لها: ما تبطلي عياط يا روح امك، انت هتمثلي، ارماها يا عسكري في اي حجز. العسكري السيد شدها ومشي بيها. حد يعمل عملتك دي ومع مين؟ مع داغر به الاحضار ده انت هتشوف ايام اسود من قرن الخروب. قال لها كده ورماها جوه الحجز، وفتون وقعت على الارض وهي لسه بتحاول تقوم لقت رجل دست على ايديها. حرام عليكي، انت مين؟ قربت منها ست تخينه ولابسه ابيض في السجن. مرميه علينا من انهي بلوى يا بت؟ فتون كانت بتعيط ومش قادره ترد. الست وطت على الارض وقربت منها. لما اكلمك ترد عليا يا اختي ولا تكوني بنت بار مديره؟ سيبيني بقى انت كمان، انا هقول للظابط عليك على فكره.
هتقول لمين؟ وروها الشغل يا نسوان. الستات اللي في الحجز قربوا عليها وضربوها ضرب مبرح لدرجة إنه أغمى عليها. فتون فتحت عينيها، لقيت نفسها في مكتب رئيس المباحث وصوت مألوف لها بيناديها. كان داغر. فتون، انت بخير يا فتون؟ اتنفضت من مكانها واستخبت وهي بتترجاه خايفة، وكانت عمالة بتعيط. سامحني يا داغر بيه، أبوس إيديك سامحني، أنا مش هعمل كده تاني، بس أرجوك خدني من هنا. داغر سكتها بإيديه وحضنها وقلب عصبية للظابط. انتوا كيف تهملوها وسط شوية الزبالة دول من غير ما يكون عندكوا دليل إنها عملت حاجة؟ يا داغر بيه، كل الناس اللي عندك في البيت شاهدوا إن هي حاولت تقتل حضرتك. وافرض، لكن أنا ما قلتش حاجة. حق مرتي وهاخده، وتعرف لي مين اللي عمل فيها كده. اللي حصل ده مش هيعدي على خير. يا داغر بيها، أنا مقدر إن حضرتك متضايق، بس ما توصلش للتهديد يعني. أنا ما بهددش، أنا بنفذ على طول. داغر خلع الشال وغطاه وهو بيمسح دموعها وأخدها جوه حضنه وخرج. أما في بيت عيلة السلحدار، في أوضة عم داغر وأبو مراته عنايات اللي كانت واقفة قدامه متغاظة. عجبك كده يابا اللي حصل؟ من أولها جرى علشان يطلعها من السجن، أما بعدين هيعمل إيه؟ أبوها كان اسمه الحاج عبد الرحيم. كل من نيتك السودة يا عنايات، عاوزة تسجني عيلة ملهاش ذنب؟ حرام عليك يا بنتي، حتى انت يا أبوي، هي عاملة إيه للكل هنا؟ يا بنت اعجلي واهدي وبلاش تسرعك يكره الكل فيكي، وحافظة على داغر اللي مخليك على ذمته، على الرغم إنك يعني هتعايرني انت كمان يا أبوي. مش القصد يا بنتي، أنا خايف عليك وعايزك تفضل عنايات العجلة قبل ما ضرتك تاخد قلوبهم كلاتهم. عنايات ما اقتنعتش بكلام أبوها، والغضب كان مالئ قلبها، وده اللي خلاها تفكر زي ما خليتها تدخل البيت لازم تمشيها منه. أما في الطريق، داغر كان قاعد جنب محروس اللي بيسوق العربية، وفتون قاعدة ورا وخايفة وبتفكر في مصيرها والعقاب اللي هتاخده من داغر أول ما تروح. بصت قدام، لقت عينيه كلها توعد. داغر بيه، وقف العربية هنا. محروس بص لداغر بقلق وشاور له يوقف، وبصلها باستغراب. فتون حاولت تتحجج بأي حاجة، المهم إن هما ما يروحوش. أصل أنا جعانة وبطني بتوجعني قوي. داغر بص حواليه، لقى منطقة سكنية ومطعم، بصلها بصمت وفتح باب العربية وقرر يجيب لها أكل، لكن هي نزلت وراه بغباء. نازلة ليه؟ أصل أنا مكسوفة أكل قدام اللي اسمه محروس ده. داغر شدها ودخل المطعم وطلبوا أكل. فتون كانت جعانة وبتاكل بجد، وهو قاعد بيبص عليها، حاسة إن صعبت عليه قوي. ليه اتجوزتني مكان بنت خالتك طالما ما ريتنيش؟ فتون شرقت وتوترت جدا وبصت وسكتت. ردي، خافت جدا من صوته اللي فجأة علي. أصل بنت خالتي ماتت. إيه؟ ماتت كيف يعني؟ زي ما بقولك كده، تحى بنت خالتي كان عندها السكر، وأنا مالي؟ وإيه اللي جابك مكانها وخلاكي تعمل التمثيلية دي؟ طمعانة في شوية فلوس إياك؟ فاكرة إن أحب أجيب عيل منيكي؟ داغر بيه، كفاية بقى، وبعدين اللي حصل ده يعني غصب عني، وحق الجرح اللي جرحتهولي لخليكي تندم يا فتون. يا بت، ولا هقولك بنت مين؟ ما انت مالكيش أب. وبعد شوية ركبوا العربية. فتون طول الطريق كانت بتعيط بصمت لغاية ما وصلوا على بيت داغر، وشدها ودخل القصر، والكل اتلم لما ندى بصوته. صباح جريت عليه من المطبخ. نعم يا سعادة البيت. خديها لبسيها كيف الخدم وطلعيها على جناحي. أوامرك يا داغر بيه. وشدها على المطبخ، وعنايات كانت هتنط من الفرح وهي شايفة غريمتها في الحال ده. أم داغر قربت منه. ليه بتعمل وياها كده يا ولدي؟ سيبيني أعمل اللي ريحنا يما. داغر طلع على أوضته، وقبل ما يدخل نادي بأعلى صوته: عنايات، أمرك يا تاج راسي. وجريت عنايات على أوضة داغر وقعدت على رجله بإغراء. أما فتون لبسوها لبس الخدم، وصباح أمرتها تطلع وتودي صينية العشاء لداغر، فكان طبيعي تدخل في الوقت ده
وتشوف اللي بيحصل قدام عينيها. في أوضة داغر: حط الصينية هنا، وبعد كده قبل ما تعتب هنا تخبطي على الباب. دموعها نزلت على خدها وما كانتش بتوقف خالص، كانت مقهورة من نظرات الشماتة من ضرتها. فتون كانت جاية تمشي لكن داغر وقفها: استني. نعم، في حاجة؟ أنا ما أمرتكيش إنك تمشي عاد. طيب أي خدمة تانية؟ داغر بصلها بغضب: غوري من هنا. ونزلت عند صباح وفضلت تشتغل في المطبخ طول الليل، وصباح ما كانتش هتقاها لغاية ما أخيرا عفت عنها: خلاص تقدر تنامي. كتر خيرك يا صباح. ولسه جاية تطلع لكن صباح قالت لها اللي عمرها ما توقعته: استني، رايحة على فين يا حلوة؟ هطلع انام في اوضتي. صباح ضحكت بسخرية وبصوت عالي: هو في خدم بيناموا في اوض البشوات؟ اوضتك هنا في اوض الخدم، تعالي ورايا. فتون دخلت وراها ولقت اوضة صغيرة جدا ومفروش حصير على الارض وسرير صغير على قد جسمها. من كتر التعب نامت ومحستش بنفسها خالص. ومرت ساعات كتير وصحيت فتون على ايد تقيلة، وكانت ايد صباح: صح النوم يا حلوة، قومي يلا ورانا شغل. بس انا ملحقتش انام، حرام عليكي، ده غير به بيحب فطاره بكري. طيب ما تعمليه انت يا ستي. اعمله وانت هنا؟ لا يا حلوة، يلا قوم علشان تساعديني، فز بلا دلع ماسخ. صباح خرجت وراها فتون اللي كانت زعلانة على حالها وكانت كاتمة الحزن جواها. على السفرة العمدة كان قاعد على أول السفرة بوقار والكل حواليه، والفطار اتقدم وصباح كانت واقفة وياها فتون. داغر بصلها وشه مكشر وبدأ ياكل، والأكل بتاعها فعلا عجبه. قام وقف بثبات ومشي خطوات للمطبخ. فتون دخلت على جوه واتفاجئت بيه بيشدها بقوة وقرب منها لدرجة نستها الخوف والتوتر. تاني مرة تلبس حجاب قدام الكل هنا. حاضر، أوامرك. داغر زقها: وتطلع الصبح تصحيني، فاهمة؟ قالت له بقلة حيلة: فاهمة. يلا روحي من هنا. فتون كانت طالعة لكن داغر نداها: رايحة على فين؟ طالعة. شخط فيها جامد: روح البس أي حاجة. جريت على جوه بس طلعت تاني من غير ما تلبس، ولقيته لسه واقف مستنيها. ما لبستيش ليه؟ تحب اجي البسك اياك؟ بصيت له بكسره واتكلمت: ما انا ما عنديش لبس. طلع فوق وجاب لها حاجه من لبس مراته عنايات واداها الفتون، ومشي العمده بكل هيبته من البيت وساب فتون في المطبخ لشر ضرتها. عنايات بصت لها بقرف: انت يا بت اعملي لي الشاي. فتون ما ردتش عليها وده غاظ عنايات جدا اللي قربت منها وبشر: هو انا مش بتكلم اياك؟ وبعدين لابسه لبس كمان، ده انت قلبك جو يا بت. عنايات مسكت فتون من هدومها وفتون زقتها جامد: ابعد عني، وهتزجيني كمان يا بنت الحرام. فتون فجأة ضربتها بالقلم وسط ذهول الخدامات اللي في القصر. عنايات مسكتها وحاولت تضربها بغل، واللي سمع صوت صراخها كان داغر اللي قاعد في الحديقة مع عمه وجرى على جوه. ولما شاف المنظر شال فتون من على عنايات. فتون في الوقت ده اتحولت لقطة شرسة بتخربش. عنايات كانت قاعدة على الأرض بتعيط: شفت يا داغر، شفت ما جايبك، ضربتني. فتون قالت لها بغل وبغيظ: أنا مش بنت حرام، انت فاهمة ولا لأ؟ داغر شد فتون وطلع على الأوضة فوق، وعنايات اتبسطت جدا اللي قدرت توصل داغر للحالة دي. داغر دخل أوضته وقفل الباب وراه وهو بيتقدم خطوة قصادها، وهي كانت بترجع لورا. هي اللي بدأت على فكرة وقالت عليا إن أنا بنت حرام. داغر ما كانش بيسمع لها وكانت عايزة تقطع هدومي داغر قرب لها: اجلعي. فتون بصت له بصدمة وبرقت: ايه؟ رد عليها بتحدي: المرة الجاية هعمل مش هقول. فتون ردت بقلق: هتعمل ايه؟ حست ان نفسها ضاق وهو بيسحب الهواء اللي في الأوضة بكلامه ده وقربها ليه. كانت مرتبكة جدا لدرجة ان هي حضنته جامد. فتون كانت حاسة بالأمان وهي في حضنه.
نفس الإحساس اللي حسيته في مركز الشرطة لما حضنها قدام الضابط. دغر حس دلوقتي إن كل طاقة الغضب اللي كانت جواه اتبخرت في لحظة. فضل على الوضع ده كتير لغاية ما دغر بعيدها وبصلها وشاف ملامح رقيقة جدا، قرب من شفايفها برقة وبسها. كان حاسس معاه بإحساس غريب أول مرة في حياته يحسه. كان حاسس إن هي جنته. فتون فاقت بعد شوية ولقيته قاعد على السرير وشارد. ابتسمت وحست إن هو حن خلاص، وجيت من وراه ولمست ظهره برقة. شارد في إيه؟ من وائل يا فتون. فتون اتخضت. قصدك على وائل ابن خالتي؟ طب بتسأل عليه ليه؟ وانت ليه خفت؟ عادي يعني، مش طبيعي انك تسأل. قام وقف قصادها. والطبيعي ان حرمتي تناديني باسم راجل تاني وهي مع جوزها. فتون اتوترت جدا وحاولت تفتكر كويس، بس هي كانت حذرة فعلا وما تفتكرش وائل خالص، ولا يمكن لما غفلت داغر فهم صمتها غلط وجذبها من دراعها. انت فاكرة ان انت هتتذاكى عليا يا مرة؟ فتون صدرها كان بيعلى وبيهبط من الرعب. كانت متوترة قوي، عينيها لمعت وهي بتقوله بالراحة. انت ناوي على ايه يا داغر؟ انا ماليش في اللي انت بتقوله ده، حد الله، انا واحدة بخاف ربنا. وانا مش هعيش بالنارين يا فتون، اتوكد من الحقيقة دلوقتي يا طلقك. فتون وقفت قصاده. وانت هتشك ان انا هخونك ازاي؟ ما انا تحت عينيك من ساعة ما اتجوزتك. تخونيني بتفكيرك حتى وانت في حضني، رايداه يا فتون. داغر عينيه احمرت من الغضب ومسك دراعها جامد بقوة لدرجة ان دراعها وجعها وما كانتش عارفة ترد. هي فعلا بتحب ابن خالتها وقالت مع الوقت هتنساه، خصوصا بعد ما تخلى عنها خوفا من والدته اللي مش قابلة فتون في البيت اصلا. داغر زقها بقوة وحس ان اتجرح جدا في كرامته. انزلي كملي شغلك، اياك تنسى حالك كتير، انت هنا خدامة في بيت عيلة الصلاحدار. نزلت وكانت مقهورة على حالها. كانت من شوية في جنة ودلوقتي رجعت لجحيمها تاني. صباح في الوقت ده كانت واقفة بتغسل المواعين ونادت عليها. واقفة عنديك بتعمل ايه؟ فاكرة نفسيك بقيتي هانم بسبب الليلة اللي قضيتيها مع العمدة؟ فتون اتوجعت واتجرحت من كلامها، وصباح كملت بجبروت. تعالي اغسل الصحون ونظف الشونة واغسل الخلاجات بتاعت ستك عنايات. فتون ردت بخوف. بس الوقت اتأخر قوي والشونة بعيدة عن البيت. كلمتي تتسمع عن رئيستك يا بت، يلا روحي. فتون خرجت فعلا، وأول ما خرجت صباح قفلت البوابة وراها وطلعت عند عنايات اللي كانت واقفة على السلم وبتتابع اللي بيحصل. زين ما عملت يا بت يا صباح، خد يا بت الفلوس دي مش خسارة فيكي. وطلعت مبلغ كبير واديتهولها. تعيش يا ست عنايات، انا عايشة هنا في خيرك، بس البت دي هنعمل ايه فيها؟ عنايات بصت لها بشر. همليها لعند الصبح وبرد الليالي يجرسها وكلاب السكك تقطع فيها. عنايات وصباح دخلوا وهما بيضحكوا. اما في الشونة فتون دخلت ونظفت المكان على الرغم ان كانت قرفانة قوي. خلصت وطلعت والوقت كان اتأخر جدا والبرد حبس الناس في بيوتها. كانت واقفة في الشارع وقلقانة، وراحت لعند بوابة الفيلا ولقيتها مقفولة من جوه. خبطت على البوابة جامد. محروس يا محروس يا داغر بيه. لكن لا حياة لمن تنادي، ما كانش حد سمعها. وبعد فترة سكتت وحست باليأس، ففكرت تروح من البوابة الخلفية. في الوقت ده كان في 2 مراقبينها وبين عليهم مش فايقين. واحد منهم كان واقف. الله، حرمة في نصاص الليالي وفي الصعيد كده. التاني قال له ما تاجي يا حلوة، تعالي ويانا علشان نبسطك على الآخر. فتون بعدت وقالت لهم بصوت عالي أنا مرات العمدة، ابعدوا عني منك ليه؟ العمدة هيسيب كلابه على لحمك الرخيص انت وهو. فتون قعدت تصرخ بأعلى صوتها. لما حاولوا يقربوا يشدوها، لكن واحد فيهم كتم بقها والتاني كان بيحاول يخلعها هدومها، لكن ضربت واحد في بطنه وطلعت تجري لغاية ما وقفت قصاد عربية. فرملت في آخر لحظة ونزل من العربية شاب واضح ان هو مش من الصعيد. كان لابس كاجوال ولهجته مختلفة. انت غبية يا بنت انتي،
لو كنت خبطتك دلوقتي. فتون كانت هترد بس سمعت صوت جاي من وراها. استخبت ورا الشاب والاتنين كانوا بيقربوا منها. احنا عايزينها يا باشا، البت دي تلزمنا. كداب، انا معرفهمش والله. الشاب زعق لهم. وانتوا بتحاولوا تعتدوا عليا زبالة منك ليه؟ ده انا هودكوا في 60 داهية. وطلع مسدسه وصوبوا عليهم. الاتنين ركعوا على الارض علشان يستسمحوه. خفتوا؟ يا شوية نسوان. الاتنين فعلا جريوا بسرعة، والشاب لف ولقى فتون خايفة وبتترعش. ما تقلقش يا ست، انا مشيتهم. لكن انت ايه اللي مخرجك في الوقت ده؟ اصل باب البيت اتقفل وانا مش عارفة افتحه، وكل اللي جوه شكلهم ناموا. ما تقلقيش، تعالي. هتاخدنا على فين؟ تعالي يا ست على بيت لغاية الصبح. انا جاي برضو هنا لبيت عمي. نسيت اعرفك لنفسي، انا فاروق وبشتغل ظابط. انت مين بقى؟ فتون ردت بدموع. انا فتون. تعرفي ان اسمك حلو قوي، انت كمان حلوة. وقفت فجأة وقلقت لما افتكرت داغر لو عرف ان هي واقفة مع راجل دلوقتي. في نفس اللحظة بصلها فاروق. يلا يا فتون، وصلنا. كانت واقفة عند باب القصر بتاع داغر. وصلنا فين؟ تعالي يا بنتي، ما هو ده بيت جدي الله يرحمه، الصلاح دار بيه، وعم وابنه عايشين فيه دلوقتي. فجأة الباب اتفتح ودخل بالعربية، وداغر كان واقف منتظره لأنه رن عليه. فاروق نزل من العربية وحضن داغر. لك وحشة يا ابن عمي. داغر بصله. بلا كدب حديد، بقالك سنين غايب وناس الحبايب. فاروق ضحك وداغر كمان، وداغر لاحظ ان في حد في العربية. انا شايف ان في حد وياك. ايوه يا سيدي، بنت لقيتها وحدها وكلاب السكك كان حواليها في الشارع، قلت اجيبها معايا هنا. فاروق راح فتح العربية وقال لفتون اللي كانت قاعدة بتعيط وجسمها بيترعش. مالك يا بنت خايفة كده ليه؟ انزلي يلا، ما هو ده بيت عمي. ملحقش يكمل كلامه لأن داغر كان جه من وراه، واتصدم لما شاف مراته فتون في عربية ابن عمه. معنى كده إن دي البنت اللي لقاها في الشارع وكلاب السكك كانوا بيتعرضوا لها. داغر بصلها بدهشة. فتون؟ فاروق قال له هو أنت تعرفها؟ داغر شدها بعنف وحست من نظراته إن هي انتهت وما بقلقاش وجود. أيوة، دي تبقى مرتي. إيه اللي حصل لها يا فاروق؟ مراتك؟ مراتك إزاي يعني؟ إيه اللي حصل لها يا فاروق؟ انتج واتكلم. فاروق كان واقف مصدوم. لقيتها بره وفي 2 كده شكلهم كانوا سكرانين. داغر بصلها. اللي خلاك تطلع بره البيت في الوقت ده؟ فتون دموعها نزلت وما كانتش عارفة ترد. داغر زعق لها. أنا لما أكلمك تردي وتبطل عياط. داغر كان متعصب جدا والدم بيغلي في عروقه، مش عارف إن كان حد لمسها أو أذاها ولا لأ. فتون ردت عليه وهي بتعيط. كنت بنظف الشونة. مرة تانية تنظف شونة البهايم؟ صباح، انت اللي اسمك صباح. صباح جريت وقلبها كان هينخلع من مكانه، خصوصا لما شافت فتون وهي متبهدلة. خير يا داغر بيه؟ انت بعت فتون هانم تنظف شونة البهايم؟ انا مش قلتلك اخرها تعمل الوكل؟ ردي احسن هيكون اخر يوم في عمرك. اصل يا سعادة البيه، من الليلة دي ملكيش عيش عندي. لكن فتون قربت منه. لا يا داغر، صباح ما قالتليش حاجة، أنا اللي رحت من نفسي. لف وبرق لها، وصباح كمان ما كانتش مصدقة لأنها هي اللي بعتتها وقفلت البوابة وراها. معقولة فتون تقابل الشر بتاع صباح بالخير؟ أصل أنا كنت زهقانة وقلت أروح أقعد مع البهايم شوية، ولقيت تحتهم عاوز يتنظف. داغر من اليوم ده أمر إن فتون تبقى في جناحه، وقرر إن هو اللي يعلمها الأدب. وعدت الأيام وهو متجاهلها. كان يحب لما بيفتح عينيه يبقى على وشها الجميل. كل يوم كانت بتصحيه وهو معتقد إن هو كده بيعاقبها. وفي يوم كان قاعد في أوضته ومحتار. طيب وبعدين؟ الصفقة اللي في القاهرة دي مهمة، في نفس الوقت بعد النهاردة حل مشكلة الغنايمة. فتون كانت واقفة قصاده. طيب ايه رأيك ان انت تسيب لي المشكلة اللي في البلد؟ كيف الحريم هتتصرف في مشاكل البلد اياك؟ الست نص المجتمع وتقدر تتصرف يا داغر.
وثم إني مش هكون لوحدي، أمال مين اللي هيكون وياكي؟ عندك مساعدين إياك ولا إيه؟ فاروق ابن عمك هيبقى معايا، اللي هتقول عليه هنعمله، المهم انت روح شوف الصفقة بتاعتك. فتون قعدت جنبه وقعدت تحكي له عن اللي في دماغها عشان يحلوا المشكلة دي. تاخر بعد ما سمعها بصلها بإعجاب. شكل دماغك متنورة. أنا درست لغاية الثانوية العامة وكنت شاطرة وبجيب مجموع كبير على فكرة. بصلها شوية ونادى على فاروق وأمره إن هما الاتنين هيتولوا مشكلة الغنايمة وفتون هتبقى معاه. هتحط فتون جوا عينيك يا فاروق. فاروق حط ايديه على كتف ابن عمه. عيب يا داغر ما تقلقش. داغر قرب وشد فتون بعيد، وقبل ما يسافر حضنها وبسها من خدها، باين لها كل الإعجاب اللي في قلبه من ناحيتها. اتوترت جدا. انت مسافر؟ ما تقلقيش، مش هتوخر عليكي. بصت له وحست انها يوحشها قوي. طلعت مصحف صغير. خد ده هيحفظك يا داغر، خليه وياك في كل الوقت، هتفتكرني لما تقرأ فيه. وفعلا سافر وفتون تولت حل المشكلة مع فاروق. وفي يوم هما راجعين في الطريق بعد ما حلوا المشكلة، فاروق كان بصص لها بإعجاب. بنت جميلة ومثقفة زيك ودماغها حلوة، ايه اللي يخليكي تعيشي هنا وتتجوزي داغر ابن عمي وكمان على ضرة؟ تعرف يا فتون ما يبانش عليكي أبدا، انت طلعت سوس على فكرة. ليه كده يا فاروق؟ اكمني يعني حليت المشكلة أبقى سوسة؟ عارفة أنا أول ما شوفتك حسيت إن انت ضعيفة، أقل حاجة ممكن تكسرك، بس لقيتك قوية قوي. بس ده كلام كبير عليا قوي يا فاروق. الظروف حطت عليا كتير على فكرة، لدرجة إن نسيت شعور الثقة في الناس. عندك حق، ممكن موقف واحد يقتل ثقتك في أي حد. بتتكلم كده كأن الدنيا جات عليك. وأكتر يا فتون، أنا طول عمري بشتغل في البوليس، وقبلها عشت مع راجل قاسي القساوة بتاعته حجرت قلبي. تعرفي انت بقى قابلت قبل كده حجارة ممكن تحب أو تحس؟ فتون عينها دمعت وافتكرت خالتها وعذابها ليها. الوقت بيدوب بيدار الجروح، وإن شاء الله ربنا يعوضك. وبعد شوية وصلت على البيت هي وفاروق وطلعت نامت. وبعد كده حست بالجوع، نزلت تتسحب بعد ما اتأكدت إن الكل نام. دخلت المطبخ وفجأة اتنفضت من مكانها لما لقت فاروق هو كمان في المطبخ وبيدور على أكل. الله يخرب بيتك، خضتني. مش تقول احم ولا أي حاجة وانت داخل؟ مش انت يا حبيبتي جاية هنا تعملي ايه؟ وبعدين في الفرح قلتلي ان انت عاملة دايت. عادي يعني، جاية عشان أشرب. يا خسارة، أصل أنا كنت ناوي أعمل رومي سايح دلوقتي بالبيض بالبسطرمة. بصراحة أنا جاي أكل، أصل أنا جعانة قوي. عارف. طيب تعالي بقى نعمل سندوتشات سوا. وبدأوا هما الاتنين يعملوا الأكل وحطوا الأطباق، ده طبقك وده طبقي. اشمعنى يعني؟ أصل أنا ما بحبش الكاتشب والصوصات. انت بجد إنسانة غريبة قوي. قعدوا ياكلوا في صمت. وبعدين فاروق حب يغيظها فحط على الطبق بتاعها كاتشب وقعد يضحك جامد قوي. قامت تجري علشان تضربه واتخبطت في جسم صلب، ولقت قدامها داغر جوزها. داغر انت جيت عشان اشوف المسخرة اللي هتسويها. فاروق كان واقف وراه. داغر ما تفهمش غلط، انا وفتون كنا. انت وفتون كنتوا ايه؟ ما هو الحق مش عليك يا ولد عمي، الحق على اللي سابتك تساوي معاها اللي انت عاوزه. فتون قربت منه. داغر انت قصدك ايه؟ ولا كلمة. وشدها وطلع على اوضتهم. اول ما دخلوا زقها بعنف. عايزة تجرتصيني اياك، انت مش فاهم اي حاجة، استنى بس لما اشرح لك. لا انا مش هسيبك، سبتك كتير يا فتون، والنهاية ايه؟ بتدلع على واحد غيري وتضحك وتتميع وياه. كفاية بقى، سيب ناخد فرصتي واثبت براءتي. انت دايما كده حاجر على رأيي وكاتم صوتي. انت بتحكم وبتعاقب ومستقل بصوتي ولا ايه؟ كل ده يا فتون ومستقل بصوتك؟ اسيبك تتحكم وتحل كيف الرجالة واديك الثقة وفي الاخر بتقول بستقل بيكي؟ فتون قربت منه. داغر انا لغاية دلوقتي مش قادرة الاقي لغة علشان نتفاهم بيها مع بعض.
أنا ما بتسايرش في الخيانة. قصدك إيه؟ قصدك إن أنا خنتك؟ أنا خاينة يا داغر؟ فتون كانت هتمشي ومسكها وهي حست بالأمل إن هما ممكن يتفاهموا، لكن فجأة لما قال لها ما تنزلش دلوقتي، الوقت اتوخر، وفرد جسمه على السرير وهي انكمشت جنبه. داغر بص عليها وإيديه كانت عايزة تلمسها، لكن عقله كان رافض. والصبح صحى على صوت زغاريت ونزل من على السلالم وهو مستغرب. خير ياما، بتزغرتي ليه؟ مبروك يا ولدي، مرتك فتون حبلة. داغر قلبه كان هينط من السعادة. حبلة؟ اتوكدت ياما؟ ايوه يا ولدي اتوكدت. داغر قعد ينادي محروس، انت يا محروس، اذبح الدبايح ووزع على الناس الغلابة. فتون كانت حاسة بفرحة، بس ليه كان عندها إحساس إن فرحتها ناقصة. كانت واقفة على جنب وأم داغر راحت جنبها. انت هترتاح يا بنتي لغاية الولادة. أما عنايات كانت بتتابع كل اللي بيحصل وهي واقفة على السلم فوق، وكانت متضايقة جدا. وتعدي الأيام وداغر وفتون كان بينهم فجوة كبيرة قوي. وفي يوم فتون كانت ماشية في البلد وجت واحدة جنبها وكانت منقبة. كيفك يا فتون؟ حبلت من العمدة كمان؟ فتون استغربت وقالت لها انت مين؟ الست رفعت النقاب وفتون اتصدمت. خالتي؟ خالتها أخدتها بعيد. العمدة لو شافنا هنا حياتي. انت فين يا خالتي؟ وليه سبتيني الفترة اللي فاتت دي كلها؟ خالتها عيطت. حقك عليا يا فتون، أنا اللي عملت جريمة كبيرة جو يا بنتي. عادي يا خالتي، أنا مسامحاكي. قصدك علشان جوزتيني لداغر؟ كيف تسامحيني يا بنتي وأنا سبتك تتجوزي جوز خيتك؟ إيه؟ جوز أختي؟ جوز أختي إزاي يعني؟ أنا مش فاهمة منك أي حاجة. أبوك يا فتون، أبوك يبقى الحاج عبد الرحيم الصلحدار. أمك كانت خدمته وغلط وياها وسابها وانت في بطنها. فتون وقعت على الأرض ومش مصدقة اللي سمعته. يا ترى فتون هتتصرف ازاي بعد ما عرفت ان عنايات ضرتها تبقى اختها؟ وهل كلام خالتها صح ولا غلط؟ مفاجآت كتيرة جدا هنشوفها مع بعض الحلقة الجاية. علشان كده ياريت محدش يتأخر، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة. اشوفكم بكرة على خير في الحلقة الأخيرة إن شاء الله.